احنا والله العظيم حسبت شو بدنا كان بدنا نعمل، اقسم بالله كان بدنا نجيب ميك اب نعطيه اجوره، فهمت علي؟ على كل مدخل، على كل مدخل حط لا ما حدا يحكي. لا عيب هيك. خلص تعال تعال العبد. خلص كمل ابو العبد. تعال يا كبير ابو العبد، تعال يا كبير، تعال ابو العبد. خلص تعال حبيبي، تعال ابو العبد. وينه هذا وينه؟ لا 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 خلص ما تمزح معه. لا تمزح مع المزاح. خلص يا العبد، خلص ما ترد حدا. بقول لك ها انت انت. لا لا خلص بعمرك يا كبير. ابو العبد هو حبيب قلبنا وكلنا بنحبه، مسافرين 24 ساعة بالطيارة. صور صور يحيى، صور صور. بس ان شاء الله الله يحميه والله يطولنا بعمر اهله.